Great. You're about to. هلا والله شباب، كيفكم؟ شو اخباركم؟ قبل ما نبدا لا تنسونا بذكر الله، لا اله الا الله. شباب، في كتير ناس عم يعاني من دمج الوهمي. دمج الوهمي، والله انا واحد منكم كنت عم كتير عم يعاني. طبعا كل واحد حسب تليفونه وايباده وموبايله، تمام؟ انا عندي ايباد والحمد لله انحلت مشكلة دمج الوهمي، تمام؟ وانا كنت اكتر ناس عم يعاني من الدمج الوهمي. يعني شو الدمج الوهمي صار عندي مش طبيعي، تمام؟ الشباب كل واحد بده يعني بده يخلص من الدمج الوهمي، تمام؟ اولا شي بدك تشوف تليفونك بيدعم 120 ولا. اذا بتليفونك بيدعم 120، تمام، هاي احسن شي. وافضل حساسيات عندي، جربت كل حساسيات ما شفت اكتر حساسيات اللي يفيدني هذا هو، هاي حساسيات اللي كان يفيدني. قبل ما نفوت على حساسيات شباب، تمام، خليني افرجيكم مشان نكون هيك، تمام؟ هاي scope 6، تمام؟ في ناس عم يعمل هيك، عمل هيك، تمام، طلع هيك، تمام. شوف انا عم فدي لك طلق كله، يعني مشان ما خليني ارجع لورا اجي كمان، تمام؟ مشان تمام شباب. تمام، هاي الشباب، يعني هاي حساسيات اللي عندي. وطبعا انا بلعب بدون جيروسكوب، طبعا هدول هذا بيصير مع جيروسكوب كمان، تمام؟ هلا فرجيك هاي شغلة جيروسكوب، تمام، مشان نشوف بعدين، تمام؟ يصير يعني مع جيروسكوب وبدون جيروسكوب. نصيحة مني، العبوا حساسيات اللي بناسبك، العب حساسيات اللي بناسبك، لا تلعب حساسيات احد، تمام؟ يعني هلا انا بعطيك حساسيات، صح هو بيروح عندك الدمج الوهمي، بس انت شو متعود؟ متعود على السريع بطيء، يعني انت بدك تشوف ايش متعود انت، تمام؟ هذا شيء اهم شيء عندك، تمام؟ وهلا ساوي مثلي كل عدد ساويها مثل اللي عندي وادعي لي ان شاء الله، تمام؟ يلا تمام شباب، شوفوا اذا بدكم تاخذ لقطة الشاشة كمان ما في مشكلة، تمام؟ هاي هيك، خلينا نروح على المفتاح. شوف انا بلعب 6 اصابع طبعا، وهاي بعطيكم اياه رمز، تمام؟ وفوت على الحساسيات، تمام؟ نفوت على الجيروسكوب، هاي جيروسكوب كمان، وهدول يعني ما في داعي، فيك تعملوا اللي يناسبك، تمام شباب؟ ووصلنا للآخر الفيديو، والشباب ما تنسونا أن تدعمونا بال like واشتراك، والسلام عليكم.